فيديو جديد من دويلة الكويت. وبمناسبة الحوارات اللي دايرة اليومين دول عن العمالة المصرية وكلام كتير عن استغناء عنها، نسمعوا الفيديو ده ونرد عليه مع بعض. الدكتور حمد المطر، أمر طبيعي إنه ما يعجبك ولا يعجبنا مستوى التعليم بالكويت. لحد هنا والراجل بيتكلم عن مشكلة خاصة بدولة الكويت، احنا ملناش دعوة بيها خالص. ولا تفكر ولا نفكر إن نقارن نفسنا بالدول المتقدمة بالتعليم لأسباب منطقية. احنا قاعد نستعين في دول متذيلة بالترتيب العالمي بالتعليم. طبعا هنا هو بدأ يلقح، واضح الكلام بيتكلم على مين. ركزوا معاه في الفيديو بقية الكلام وهتعرفوا هو يقصد مين. احنا أفضل منهم ونروح ناخذ منهم بدل لا هم ياخذون منا. طبعا واضح جدا انه بيتكلم عن مصر، ان طبعا الكويت في جودة التعليم واخدة مركز عالميا وعربيا افضل من مصر. ده طبعا حقيقي، في جودة التعليم الكويت اعلى، لكن بالمقارنة اعداد السكان عندنا والطلبة في المدارس غير عندكم. يعني لما الفصل فيه 100 واحد غير الفصل اللي فيه 20، غير اللي الفصل فيه 15، غير اللي فيه 10 بس. ودي امكانيات لان انتوا اصلا دولة صغيرة، امكانياتكم على قدكم. لكن الناس المصريين اللي بتتكلم عليهم دول هم اللي جابوا اعظم العلماء العرب: الدكتور احمد زويل، الدكتور علي مشرفة، الدكتور يحيى المشد، فاروق الباز، وغيره وغيره. لو عايز اعدلك واقول لك هقول لك كتير جدا. يكفي ان انا اقول لك ان في التعليم عندك في الكويت اللي انت بتقول اعلى من مصر، دايما اصحاب المراكز الاولى على الثانوية العامة عندكم مصريين. هتلاقي الاول والتاني والتالت وكمان بيوصل للخامس مصريين. لو انت ما عندكش المعلومة دي اعرفها. وبعدين يا برنس، لو التعليم في مصر مش زي عندك في الكويت، المدرسين المصريين اللي عندكم في حاجة اسمها منهج. الفشل في المنهج، ما تعلقش فشلكوا على حد. لو المنهج فاشل فهو هيبقى تعليم فاشل. المدرسين المصريين مش بيعلموهم بمزاجهم، مش هم اللي بيحطوا المنهج، ده من عندكم من وزارة التعليم. فلو عايز تلوم لوم وزارة التعليم بتاعتك، مش المدرسين. مش المدرسين المصريين هم اللي مقللين تصنيفكم عالميا، لكن كلامك كله حقد وغل. المصريين هم اللي بيعلموك، وهم اللي بيأكلوك، وهم اللي بيبنوا لك عماراتكو، وهم اللي بيعملوا لكم كل حاجة. دكتور مصري، المدرس مصري، المهندس مصري، العامل مصري، الشيف مصري، سواق هتلاقيه مصري. هتلاقي المصريين موجودين في كل حاجة. في القضاء هتلاقي في مستشارين مصريين، هتلاقي المصريين موجودين في كل مكان. كل حاجة عندكم بيعملوها المصريين. خليكم انتوا شطار واعتمدوا على نفسكم، ما تعتمدوش على حد.